بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي الذنوب التي أذنبته. اللهم اغفر لي الذنوب التي أخطأتها. اللهم اغفر لي الذنوب التي بذكرك. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين. اللهم اغفر لي الذنوب التي أذنبته. اللهم اغفر لي الذنوب التي أخطأتها. اللهم اغفر لي الذنوب التي بذكرك. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين. اللهم اغفر لي الذنوب التي أذنبته. اللهم اغفر لي الذنوب التي أخطأتها. اللهم اغفر لي الذنوب التي بذكرك. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين. اللهم اغفر لي الذنوب التي أذنبته. اللهم اغفر لي الذنوب التي أخطأتها. اللهم اغفر لي الذنوب التي بذكرك. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين